معكم دقيقة واحدة، إذا قدرتوا تحطوا القلم بالقنينة رح كب المي على حالي. اوكي يلا ليتس جو. نانو. شو نانو؟ عم تطلع علي نانو. قربي ماسي تمسكي الخيط، ماسي لا تمسكوا الخيط. قربي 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 قربي. قربت تفضل. لا بعدي ما لازم تقربي، لازم طيب. بعدي كمان دورة هديك. استني. طب انت هيك عم تنزليها لتحت، ايش استفدت؟ قومي بعدي لورا. شو بعدي لورا؟ عادي تطلع على الديوانة؟ لا مو عادي. استني انا بقول لك استني، هي ما روحي هيك جربي. ايوه استني. لك نانو عم اقول لك تتحركي كثير هي. نانو ما تتحركي، انت ما تتحركي، خلص انت لا تتحركي، خليكي صنم لاشوف. نو. طب هدي بس مشان ما يتحرك القلم مشان تدخل. استني يلا خلص نانو، عمل هيك لسه ما صار دقيقة. يلا نانو قربي.